مرحبا، شلون الصحة؟ اليوم ان شاء الله راح نسوي لكم فطاير الجبن، جبن الفتة ومع بعض الخضرة. مثل ما تشوفون هنا سوينا نوعين من الاشكال، نوع نجمة ونوع هذا اللي هو على شكل الصمون العراقي. ان شاء الله نوضح لكم المقادير ونسويها وياكم خطوة بخطوة. نحتاج 5 كوابة طحين، كوب واحد زيت، كوب خميرة مع ملعقة سكر، نخلطهم قبل 5 دقائق 10 دقائق، خليهم حتى يرتاحون. ملعقة ملح، ملعقة بيكنج باودر، 3 كواب مي حار. بس نشوف حسب العجينة، أحيانا نضيف بعد زيادة مي أو نقلل بالمي حسب الطحين وحسب العجينة. هسه نبدي ناخذ الطحين نفرغه كله العجانة، نحضر العجانة، نضيف بالبداية الملح، هسه نحاول نضع الزيت، نضع نص الكمية، رجعنا لكم من جديد بعد ما العجينة أصبحت جاهزة. هسه نراويكم إياها. عجينة لازم يكون قوامها لا كلش تخين ولا كلش خفيف، يعني هذه العجينة. طبعا يحتاجين تقريبا كل الزيت، بس المي ما ضفنا 3 كوابة كاملة، تقريبا 2.5 كوب. أصبحت العجينة بهذا الشكل. هسه نحاول نخليها ترتاح ساعة أو ساعتين، نغطيها، نتركها بمكان دافي حتى ترتاح، ونرجع لكم بعد ما ترتاح العجينة. بالنسبة للحشوة مالت الجبن تحتاجين تقريبا 1.5 كوب من جبن فتة، اللي هو راح يكون ناشف نوعا ما بيه كمية زيت كلش هواية. ثرمنا وياه حلقات من الزيتون الأسود، كمية من الفلفل الأحمر الحلو. طبعا الخلطة هاي حسب ما أنتم تحبون تضيفون الأشياء اللي تحبوها. أنا ضفت هنا قليل من النعناع، بالإضافة إلى قليل من البقدونس والفلفل وحلقات الزيتون، وضفت له كمية قليلة من زيت الزيتون أيضا، وجهزتها إلى أن تجهز العجينة، وبعدين نبدي نحشي بيها. تقدرون أيضا تضيفون كمية من جبنة الموزاريلا، جبنة البيتزا، حتى تعطيها شوية نوع من الطراوة، يكون بيها دهن، كمية من الدهن، لأن الفطاير تحب بصراحة الزيت والدهن. ونرجع بعد قليل حتى من تجهز العجينة نحشيها لكم إن شاء الله. هسه رجعنا لكم حتى نشتغل بالعجينة بعد ما اختمرت وصارت جاهزة. بالبداية ناخذ حسب السايز اللي انتو تحتاجون. أنا بالنسبة لفطائر الجبن أسوي هذا السايز،
أعمل منها كرات وأخليها على جانب فترة 15 دقائق إلى أن ترتاح بعد أكثر، وبعدين أجي مرة ثانية وأحشيها. أخلص العجينة وأرجع لكم حتى نحشيها بالجبن وندخلها بالفرن. بعد ما العجينة عندنا ارتاحت هنا، نظل مغطيها وناخذ من الأقراص نبدأ نفتحهم هنا. السايز حسب ما انتو يعجبكم، احنا بالنسبة لنا السايز هذا كلش كافي. نبدأ نحشيها بكمية من الجبن والخلطة اللي احنا سويناها ونغلقها بالشكل هذا. على شكل نجمة. نسوي واحدة ثانية. نبدأ نخلي صفار البيض حتى يعطيهم اللون الحلو. بعد ما نخلص كل الفطاير نرجع نراويكم وتكمل الصينية ان شاء الله، ونضعها بفرن درجة الحرارة 400 ونرجع نشوفكم وتخلص الصينية ان شاء الله. هسه بعد ما خلصنا هاي الصينية من الفطاير، بصراحة سويناها شكلين، الشكل الأول والشكل الثاني. هذا راح ندخلها الفرن بحدود 15 minute ونراقب إذا أن يتغير اللون ونشوفها من جوا أكيد استوت، وراح نطلعها ونراويكم إياها المرة الأخيرة من تستوي. وهاي النتيجة النهائية أحبائي الفطايرنا بعد ما سوينا فطاير الجبن بشكلين، الشكل النجمة والشكل هذا الطوالي. وإن شاء الله تجربون الوصفة هذه وتعجبكم. مع السلامة.